هي شحم الخنزير. نحتاج إلى معرفة مصدرها بوضوح. ما هي الأطعمة التي تحتوي على الدهون المتحولة؟ قبل الانتقال إلى الأطعمة التي تحتوي على دهون متحولة، من المفيد شرح سبب استخدام الدهون المتحولة. تستخدم الدهون المتحولة في صناعة الأغذية لجعل الأطعمة أكثر قبولاً ولإطالة مدة صلاحيتها. تحتوي العديد من الأطعمة المعلبة على دهون متحولة. يمكنك معرفة ما إذا كان المنتج يحتوي على دهون متحولة من خلال النظر إلى الملصق. لأنه يجب ذكر كمية الدهون المتحولة في الأطعمة المعلبة على الملصق. يمكن تلخيص الأطعمة التي تحتوي على الدهون المتحولة على النحو التالي: سمنة، بطاطس مقلية، الأطعمة السريعة، الفشار، الخبز والمعجنات وما إلى ذلك، منتجات المخبز، بوظ، سيبس، كريمة قهوة. هل زيت الذرة أو زيت عباد الشمس صحي؟ ما هي أضرار الدهون المتحولة؟ غالبا ما يؤكد الخبراء على إدراج الدهون الصحية في النظام الغذائي. قد يؤدي استهلاك الدهون المتحولة التي تندرج في فئة الدهون غير الصحية إلى ظهور بعض الأمراض. التأثير الأكثر أهمية للدهون المتحولة هو على نظام القلب والأوعية الدموية. الاستهلاك المفرط لهذا الزيت يزيد من خطر الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية. يزيد استهلاك الأطعمة التي تحتوي على نسبة عالية من الدهون المتحولة من مستوى الكوليسترول السيء عن طريق الإخلال بتوازن الكوليسترول الجيد والسيء. هذا يزيد بشكل كبير من خطر الإصابة بأمراض القلب. بالإضافة إلى ذلك، تسبب الدهون المتحولة ضرراً للطبقة الداخلية للأوعية، نتيجة لبنية الأوعية الدموية المتدهورة. قد يحدث تضخم في الأوردة. الدهون المتحولة هي أيضاً عامل خطر مهم للإصابة بداء السكري من النوع 2. يتطور مرض السكري من النوع 2 عندما يكون السكر في الدم أعلى من المعدل الطبيعي ولا يستطيع الجسم استخدام هذا السكر كما ينبغي. إنه مرض مزمن. إذا استمر ارتفاع السكر في الدم، فإنه يتسبب في تلف أعضاء مختلفة مثل القلب والكلى والقلب. يعد اتباع نظام غذائي خال من الدهون المتحولة أمرا في غاية الأهمية لحماية صحة الأوعية الدموية. تزيد الدهون المتحولة من الالتهابات في الجسم. تسبب زيادة الالتهاب العديد من الأمراض الخطيرة مثل التهاب المفاصل والسكري وأمراض القلب. يؤدي الالتهاب الناتج إلى إضعاف جهاز المناعة في الجسم. نتيجة البحث العلمي، لوحظ أن استهلاك الدهون المتحولة يزيد من خطر الإصابة بالسرطان. هناك دراسات تثبت أنه يزيد من خطر الإصابة بسرطان الثدي، وخاصة عند النساء. تعطل الدهون المتحولة توازن أحماض أوميغا 3 الدهنية المفيدة جدا للجسم وتمنع إنتاجها. بالإضافة إلى كل ذلك، فإن الدهون المتحولة تسبب أمراض الكبد والزهايمر والسمنة. ما هي فوائد زيت القرطم؟ كيف تستعمل؟ كيف تتشكل الدهون المتحولة؟ يتم إنتاج الدهون المتحولة بشكل طبيعي في أجسام بعض الحيوانات، لكن المبلغ صغير جدا. يتم تصنيع هذا الزيت الناتج عن طريق البكتيريا في الجهاز الهضمي.
لذلك، تحتوي الأطعمة التي يتم الحصول عليها من هذه الحيوانات على كميات صغيرة من الدهون المتحولة. الدهون المتحولة الطبيعية ليست ضارة بالصحة. يتم إنتاج الدهون المتحولة التي يتم الحصول عليها صناعياً عن طريق إضافة الهيدروجين إلى الزيت النباتي من خلال عملية الهدرجة. تشكل هذه الزيوت المنتجة صناعياً خطراً كبيراً على الصحة. كيفية التعرف على الزبدة الحقيقية. 6 طرق سهلة. أين تستخدم الدهون المتحولة؟ تستخدم الدهون المتحولة في العديد من الأطعمة في صناعة المواد الغذائية. تحتوي العديد من المنتجات المعبأة التي تقع ضمن فئة الوجبات الخفيفة، وخاصة البسكويت والكعك والبسكويت ورقائق البطاطس، على دهون متحولة، بالإضافة إلى البيتزا المجمدة، عجين الفطير، إلخ. تستخدم الدهون المتحولة أيضا في المنتجات المجمدة. تفضل أيضا الدهون المتحولة بشكل شائع في الأعمال التجارية مثل المطاعم والمقاهي. تستخدم الدهون المتحولة بشكل خاص في سلاسل الوجبات السريعة حيث يتم القلي بشكل مكثف. ما هي المنتجات الخالية من الدهون المتحولة؟ تحتوي الأطعمة التي يتم الحصول عليها من الحيوانات التي تنتج أجسامها دهونا متحولة على دهون متحولة، وإن كانت بكميات قليلة. ومع ذلك، نظرا لأن الدهون المتحولة في هذه المنتجات يتم إنتاجها بشكل طبيعي، فلا توجد مشكلة في استهلاكها. إذا احتجنا إلى إعطاء مثال، حوالي 2 إلى 8% من الدهون في منتجات الألبان تتكون من الدهون المتحولة. غالبا ما توجد الدهون المتحولة الضارة بالصحة في الأطعمة التي يصفها الخبراء بأنها غير صحية. الأطعمة الموجودة في الفئة الصحية لا تحتوي على الدهون المتحولة. على سبيل المثال، الفواكه والخضروات والحليب ومنتجات الألبان واللحوم الحمراء والبيضاء والمكسرات. والبقوليات هي منتجات لا تحتوي على الدهون المتحولة. من الممكن أيضا العثور على وجبات خفيفة معبأة خالية من الدهون على أرفف متاجر البقالة. الأطعمة التي يتم إنتاجها تحت شعار صحية بشكل عام لا تحتوي على الدهون المتحولة.